ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ معاكم دايركتور ياسمين جمال. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. هكلمكم دلوقتي عن حاجه، يعني مفيش حد في اوريفليم ما بيحبهاش، وهي اقلام الكحل من زوان اللي هي بتتلف، اللي هي الاقلام دي. بصوا مين بقى ما بيحبهاش؟ مفيش حد ما بيحبهاش. الاقلام دي حلوه جدا. ليه هي حلوه؟ اولا هي مش بتتبري، هي بتتلف كده. اوكي اهي، بصوا من الحاجات الحلوه قوي. تمام، ده اللون الازرق، بتتلف كده. الاقلام طريه جدا، كريمي جدا، ناعمه جدا جدا، سهله الاستخدام قوي قوي. استعمليهم جوه عينيكي، فوق عينيكي، ايلاينر سهل قوي قوي قوي، تستخدميهم كايلاينر. ممكن تحت عينيكي كده وتوزعيه بالفرشه، يبقى شادو تحت العين. ممكن تعملي بيه اي شادو فوق العين، ممكن لونين برضو تعملي بيهم ايز سموكي. ممكن استخداماتهم كتير جدا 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 جدا، وكمان بينزلوا بسعر حلو قوي في الغالب. يعني الشهر ده عليهم اوفر تحفه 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 بجد، من الحاجات السعرها حلو قوي الشهر ده. انا شخصيا كياسمين انا باخد منهم كميات كبيره جدا جدا، لانهم بيتخطفوا، والله بيتخطفوا. الاقلام دي بتتخطف. بصوا دي درجاتها اهي، شايفين اللي فوق ده الاسمر، واللي تحت ايه الازرق، وده اللي هو البيربل او اللون الموف. اسمه هنا اسمه ديب بالم، اسمه ديب بالم. هو البنفسجي الغامق، ضربته بنفسجي الغامق. حلوه قوي. بصوا اهو، ده اسود وده ازرق، واللي بعديه بنفسجي غامق. احاول ان انا اقربه لكم اهو. من الحاجات درجاتهم اقلام طبعا تحفه، درجاتهم حلوه، ثابتين جدا جدا معاكي طول اليوم، تقدري تستخدمهم في كذا حاجه، كحل اي شادو، ناعمين، القلم طري، سهل الاستخدام، بيقعد معاكي كتير جدا، كحل وايلاينر، كل حاجه في القلم ده. فسعره الشهر ده كمان حلو قوي قوي قوي، فلازم لازم تجربوهم. لو حد لسه ما جربهمش لازم يجربهم. من الحاجات كمان اللي سهل قوي تسوقيها وتبيعيها، لان كمان ثابت، يعني من الاقلام الثابته قوي، ما بتسحش معاكي. وده نادر لما تلاقي قلم مش بيسيح معاكي، فده بيبقى ثابت جدا. وكمان عايز اقول لكم برده معلومه، لو عايزه تثبتي الكحل جوه عينيكي ما يسحش اكتر، دايما حطي اي شادو تحت العين، يعني اي اي شادو باودر لو عندك، باودر تحت العين كده بفرشه، ده بيثبت الكحل جدا خلاص. فغير ان هي الاقلام اصلا ثابته، فالاقلام دي يا بنات يعني نصيحه لازم تجربوه خلاص. وقولي رايكم واستنى رايكم. ميرسي جدا ليكم.